عارفين انتوا ليه مش بتوصلوا للي تتمنوه؟ علشان انت خايف. خايف وبتقول لنفسك انا خايف. انا خايف من كلام الناس. انا خايف ما انجحش. انا خايف من الفشل. انا خايف من الطريق اللي انا رايحه طريق مجهول بالنسبه لي. فما بتبداش. فما بتوصلش للي انت بتتمناه. طب الحل ايه بقى؟ الحل اللي انت هتاخد بالاسباب كلها وهتعمل اللي عليك. مهاره جديده محتاجه اتعلمها، هشوف الكورسات، هاخدها كلها وهمشي فيها الجيرني. وبعد كده هبدا ان انا اجو اون في الحاجه اللي انا عايزها، اشتغل بقى بيها. وانت بتاخد بالاسباب حاجات كتير هتقف قصادك، وحاجات هتطلع لك وتحبط. بس انت بتعمل اللي عليك، وبتدعي ربنا وانت بتعمل اللي عليك، وبتعمل اللي عليك وانت جواك نية سليمة لوجه الله. فانت محسن نيتك، بتدعي ربنا، ومتيقن تيقن تام ان ربنا هيحقق لك اللي انت عايزه. وات ايفر الطريقه هي ازاي، قد تكون اصلا مش بالطريقه اللي انت شغال بيها، مش مشكله الطريقه، انا بعمل بالاسباب بس. وفي خلاص اصلا تلاقي باب